السلام عليكم اخوتي، معكم منير من قناة منير جيمر. جانا لكم فيديو جديد وحلقة جديدة من لعبة رافت. قبل ما نبداو ما تنساوش تضغطوا زر اللايك واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس اللي يسلكم كل شيء جديد. واخوتي اللي يدير هاد القلعة فايز راح يربح مني تصفيقة هارة. امزح برك، امزح خوتي، ما تربحوا والو. عاونونا برك باللايكات والاشتراكات وفعلوا زر الجرس على بلاوي الشخطرات. وخلينا نبداو بهذا الفيديو اللي راح تكون سلسلة في القناة. هاي ليك خوتي، نبداو بالقصة ديالنا. نقعدو عابسين هكذا خوتي، اللي هي نبداو من الطائرة خوتي، نكونو نمشيو في لاباس بأمان الله خوتي. شوفوا اوه الطيارة شابة خوتي، قدو شوفوا صح يا الركاب وليدي، صح صافا لاباس. نوض علاه تنوضو مسكين علاه؟ ارقد زاد ارقد. هذا هو الشعب الجزائري الفنيان. نحلو الطاقة خوتي. طيارة، طيارة خوتي. اهتزاز، نحي الستات، نحي السدورة، نحي اربط باش تنحي مريض انت واقيل. حل شبك، حل لا اغلق. اوه خوتي، راح المحرك، سيبو رانا ميتين، خلاص نوضو راح نموتو. لا ما تخلعوش. ضربتني حقي بالرسول الله ما تحشم. حليت عيني خاوتي. مازال ما بدش طيارة، صباح على خير. وات قد ودي الطيارة سيريو. لازم تمت معاهم وخلاص. زدمت عيني كي البهلول. راح الغولي روح. ما عنديش لافوا مليحة خوتي، ما تضحكوش عليا بليز، ما تضحكوش عليا. نقبل اخوتي. يا سبحان الله، فوق خشبة ديريكت، فوق خشبة، بلا ما تحوس تفهم بلا والو. با نبداو هكذا التحكم. نبداو نجمعو في الصناديق اللي طاحوا من الطيارات تاعنا. هادو تسمك صناديق ديالنا حنا جبناهم. فيهم ما يخلصوش الصناديق هادو زعما. كاين قرش انا قدامي. طحنا في الماء. واشك مريض الحبيب. ما صناديق برك، حنا غير صناديق حنا. هاي جات قدامنا نجمعوها هكذا، كي تكون قدامنا نجمعوها. صناديق بعيد علاش راك تحاول يا جدك؟ خلاص موت اليأس. ما عداك، ما لازمش نيأسو، لازم نكونوا مصرين. على بالي نهضر بزاف خوتي، اسمحوا لي. من نهضر بيه هكذا برك. كيف حبيت نهضر لكم باللغة الفصحى خوتي ولا كيما هكذا نورمال؟ باسكو انا جزائري. الجزائريين قاع يكتبوا تحت في لي كومونتير بليك انا جزائري. خوتي كيما قلت لكم ما تنسوش تحطوا زر لايك وتربحوا مني والو. تربحوا برك كذا والو، شرف برك خوتي. رانا في وحدنا في وسط البحر قدامنا قرش. اما بلد هذا؟ كنا في كومونتير زعما اي بلد او اي دولة. خلينا نديرو هكذا، نعرف شوية عرفت انا سرفايفل خوتي. ونديرو هذا من هذا اللي نصنعو كل شيء عندنا. وش يسحقو؟ خشبة وحدة خصنا الحبال ايزي سهلين. هم الحبال منا 5 خشب خوتي. ونصنعو اول لوحة عندنا. شنو هذا؟ طيح باش نعاودو تجينا ديريكت خوتي. غيش هذا معليش، ما تقولوا لهمش بلي غيش خوتي. نورمال، خليها بيناتنا. على بالو يخليها بيناتنا. هاوليك لوح. ايوا على بالي بليك انا نوب بلا ما تقول لي في كلش. شوف الصندوق قدامي وما تبدوش. عاودنا ولينا لكم خوتي بعد ما كنت كل ابله نهدر وحدي ونجمع في الموارد والتصوير انقطع.
اسمحوا لي خاوتي، جمعت شويه برك موارد ماشي حاجه مزيان، فقط بالتصوير ليك انقطع. ما ديروش حتى اهميه خوتي، باسكو مازال ما بديتش. على بالي هذاك الوقت كاع مازال ما بديتش. بو خوتي ها واش جمعتهم، ماشي حاجه كبيره الحمد لله وخلاص. على كل حال ديروا هاد الحبال ونوسعوا في القارب. واحد، هكذا خاوتي خلاص الوسع. خلاص هكذا وسعناه شويه برك، كي اللي ما درت والو ابله. واش يخصني دوك انا باش نوسعو؟ علاه فهموني برك خاوتي. على بالي كرهتو من الهضره ديالي. ايه مازالني نوب، ما قبيل وانا نلعب ومازالني نوب. ايوا داك صندوق قريب، صندوق ماشي الحشيش هذاك ولا الورقه ما باش شنو هذاك. ارواح نوب. نزيدو نكملو نبنيو بليز بليز. حبال توجور عندي بروبلام في الحبال. ندير هكذا وابني وحده برك خوتي. هكذا خوتي زدنا وحده. ودوكا نديرو تاع الماء. وين راهو الزاكوش هذا؟ ما باش نسميوه الزاكوش ولا ما باش نديرو تاع الماء. يخصنا خشب، يخصوني كاع الموارد انا فهمت. انا جبنا خشب مي قليل. شوف علاش راكو تهربوا مني يا صناديق؟ روحوا لعندي، هما يجيو لعندي. شوف حتى ما عندي زهر، انا ما عنديش. هكذا. هاوليك صندوق قدامي هنا بركم ما شدوش، وانا قاعد نروح للبعيد. ابله ماشي نتوما خوتي اعتذر انا. خلينا نديرو دوك هذيك تاع الماء. نسيت كاع، راح لي كاع فورماطا لي مخي. دور هكذا لا العكس. ما باش راني ندير. ونزيدو نديرو هاد الدلو واللي قدامو الكأس واقع معليش. زاد خرجت لنا تاع الماكلة يا ربي. حصلت لي. ونعمرو لهنا ونجيبو الخشب بكل سهولة هكذا ونشعلو، ولا أسهل. شفتو خاوتي، حياة بسيطة في وسط البحر. بصح خاوتي سؤال، والولد هذاك وين راه؟ قولوا ليش مات؟ لا نحزن عليه نحزن عليه. أروح. جوج صناديق هادو إن شاء الله نحكموهم.